السلام عليكم، مرحبا بكم. جبت لكم ال clima وفي نفس الوقت الشوفاج، فيها في كتشعل وفيها التوقيت. بغيتي البرود كاين، بغيتي السخون كاين. الى كاين هذا 25 متر تقريبا، 20 متر. الا كان البيت مثلا ولا الصالون ولا المهم الدار تكون اي بلاصة فيها 20 متر حتى ل 25 متر راه تخدم ليها هذه 100%. في نفس الوقت فيها النظام ديال الحرارة كيحددها هو براسو، ما يمكنش تفوت مثلا ولا ما يمكنش تكون باردة بزاف. واخا حققتيه عنده télécommande، عنده فين كيخدم هنايا. تبارك على هادي. الا بغيتي كاع ال télécommande، دابا راه داير لينا البرود. الا شعل هاد البوله هنا لا البرود، كتورك على هادي كيتحرك لهادي باش يعطيك السخون، كتعاودها كيرجع. شتيه ال télécommande ديالو فين كيشعل فين كتبدل. هادي ديال التوقيت، هادي فين كتزيد وفين كتنقص. تام امارش شي حاجة واعرة اللهم بارك ونقيه. كتحط هكا وعندها حتى البلايص فين كتعلق، اللي بغى يعلقها في الحيط تجيب الشوفيات ديرهم ليها هنايا كتعلق مزيان. الا بغيتي تحطها كاين شي بلاصة فين تحط فوق البيرو مثلا راه كتحطها غير هكا. الا بغيتي تطفيها راه كتطفيها بالتوقيت، غير كتفوت التوقيت اللي درتي راه كتطفى راسها. تقدر تشعلها ثاني عن بعد هكا. ها هي غتطفى راسها واحد شوية، مثلا دير مثلا هكا غادي تطفى راسها.